عليكم. اليوم غنشارك معكم سلو بدون سكر، بدون زبدة وبدون force، غير بدقيق القمح اللي كيجي صحي ولذيذ في نفس الوقت. درت هنا كيلو ونص ديال دقيق القمح من بعد ما حمرته وزدت معاه زيت العود باش ولا عندي بحال هكا. ضفت عليه نصف كيلو ديال اللوز والكاوكاو كذلك، ضفت عليه النافع وحبة حلاوة. نخليكم المكونات مضبوطة اسفل الفيديو. درت هنايا ربع كيلو ديال الجنجلان غير مطحون وكوزه ونص وست الحبات ديال المسكه الحرة ونص كيلو ديال الجنجلان مطحون. درت هنا نص كيلو ديال العسل الزمزمي يعني عسل الحر وجوج كيسان ديال الزيت العود. انا هنايا غير بهاد المكونات وجاني لذيذ ومعلك في نفس الوقت، يعني بلا ما تحتاجوا ديروا الزبدة. درت هنايا معلقه كبيرة ديال القرفه، انا غير كنت نسيتها، نتوما ديروها من الاول مع النواشف وجربوا هاد السلو الصحي واللذيذ في نفس الوقت الرمضاني ان شاء الله، مناسب للناس اللي دايرين الريجيم، كلشي ياكل وبالصحه والراحة.